اذا نستمروا على هذا الفيديو اللي فات كنا في هذا ليكزارسيس وصلنا لهاد لوموتيسي. اذا كانت عندي لوموتيسي اش اللي عندها لو سونتر اوميغا وعندها لو رابور كا ستان ريال نون نول. اذا كانت عندي صوره ان هي ان بريم بحيث ان عندها زاد وان بريم عندها لا فيكس. كل نقطه ديما كل نقطه عندها لاحق، كل نقطه في لو بلون عندها ان لا فيكس. اذا ان عندها لاحق هو زاد وان بريم عندها زاد بريم. كانت عندي صوره ان بالتحاكي اش هي ان بريم. شنو هي لا ريلاسيون فيكتوريال اللي عندي اوميغا هو لو سونتر، اوميغا ان بريم اوميغا ليماج. شوف ليماج اوميغا ان بريم ليماج ماشي اوميغا ان. اوميغا ان بريم ليماج كتساوي ك النسبه اوميغا ان هي السابقه ديال ان بريم. ان هي السابقه ديال ان بريم وان بريم هي ليماج دو ان. اوكي اذا عندي اوميغا ان بريم كتساوي ك اوميغا ان. اذا شنو كتكافئ هذه؟ كتكافئ ممكن هنا ندير متجهه تساوي متجهه، هي متجهه تساوي متجهه، يعني اللاحق ديال هذه كيساوي اللاحق ديال هذه، اللاحق ديال المتجهه كيساوي اللاحق ديال المتجهه. شنو هو اللاحق ديال المتجهه؟ اذا هو اللاحق ديال هذه النقطه ناقص اللاحق ديال النقطه. شنو هو اللاحق ديال ان بريم؟ هو زاد بريم. اذا زاد بريم ناقص اللاحق ديال اوميغا اللي هو بوتي اوميغا ايغال ك ان عندها زاد ناقص ديال اوميغا، اللاحق ديال اوميغا اللي هو بوتي اوميغا. متجهه تساوي متجهه. اذا اللاحق ديال المتجهه لا فيكس ديال المتجهه ايغال لا فيكس ديال هذه المتجهه. اذا حنا لقينا علاقه ما بين شكون؟ ما بين زاد بريم وزاد. اذا شنو هي زاد بريم؟ ايغال كوا نجيب هاد ناقص اوميغا نجيب الجهه الاخرى. اذا شنو تولي عندي؟ اوميغا زائد ك زاد مو اوميغا. اذا هذه العلاقه اللي كتربط شكون؟ كتربط زاد بريم وزاد، بحيث ان اللي على زاد وان بريم هي زاد بريم، وصوره ان اش لوموتيسي اش هي شكون؟ هي ان بريم. متفقين؟ دابا انا كانت عندي الصورات اللي قلت لك مثلا صوره ا، الا قلت لك صوره ا هي بي، شنو هي العلاقه اللي كتربط زاد ا مع زاد بي؟ اللاحق ديال ا وزاد اللاحق ديال بي. ممكن تبقى هنا اش كتقول هذه؟ زاد بريم هي الصوره ديال هي اللاحق ديال من؟ اللاحق ديال ليماج. شكون هي اللي كتلعب الدور ديال ليماج هنا؟ شكون اللي كتلعب الدور ديال ليماج؟ هي بي. اذا غادي تكون عندي زاد ديال بي ايغال اوميغا هو اللاحق ديال لو سونتر، اللاحق ديال هو لا فيكس ديال لو سونتر اوميغا زائد ك هي النسبه زاد. هنا شكون هو زاد؟ زاد هو اللاحق ديال هذيك ليماج ديالها، زاد ديال ا ناقص اوميغا. فوالا اذا انا العلاقه اللي كتربط زاد ا مع زاد بي ايغال اوكي زاد بي ايغال اوميغا زائد. اذا هذه علاقه بصفه عامه. هذه العلاقه هذه كتربط ما بين شكون؟ كتربط ما بين جوج ديال اللواحق دو زافيكس، زاد وزاد بريم. اوكي هاد اللواحق ديال من؟ ديال جوج نقط، بحيث صوره هاد النقطه هي هاد النقطه. مثلا صوره ان هي ان بريم صافي. هذا شنو هذا اللاحق ديال ليماج. مثلا هنا اش دو ان ايغال ان بريم. ان بريم اش كتسمى؟ الصوره ديال ان، و ان اش كتسمى؟ السابقه ديال ان بريم. اذا هنا باش نبغي نقول ان بريم راه هي الصوره ديال ان، و ان هي سابقه ان بريم. هنا عندي زاد بريم هو اللاحق ديال الصوره كيساوي اوميغا اللاحق ديال لو سونتر زائد ك النسبه مضروبه بزاد. شنو هو زاد؟ هو اللاحق ديال السابقه ناقص اوميغا اللي هو السونتر، اللاحق ديال السونتر. اذا عندي علاقه انيموريزي ديال لوموتيسيك. باش ملي نوصلوا للترونسلاسيون نوصلوا للروتاسيون حتى هما نديروا لهم العلاقه ديالهم، حتى هما نديروا لهم لو كور ديالهم صافي. اذا عندي علاقه نعقلوا عليها ديال لوموتيسيك ديال التحاكي. اوكي نقدروا نكتبوها هنا زاد بريم ايغال اوميغا زائد
ك زائد ناقص اوميغا. هذه ديال لوموتيسي. صافي العلاقه اميموريزي عقلوا عليها. الا بغيتي تفهم منين جات انت منين جات كتب كلشي، كتب لوموتيسي اش طاق طاق. كانت عندي غولاسيون فيكتوريال لاحق تساوي اللاحق وكتبت زاد بريم بدلاله. وهذا مثال صورة آية بي كيفاش غنستغلوا هذه. صافي متفقين؟ دابا ندوزو للسؤال اللي عندنا. ديما خذوا دي نوت، ديما دير بوز وخذ دي نوت. إذا هنا شنو كان قال لي السؤال الثاني؟ السؤال الثاني قال لي عطاني ثلاثة ديال لي بوان E, F, G, c'est bien. Soit N هي l'image de F. Par quoi? Par l'homothétie H. Vous savez? Soit, je connais l'homothétie H. هي اللي عندها le centre G. H نكتبوا لي دوني. H ندير بين قوسين عندها le centre G. G, le point G, il y a une Z de G. وعطاني شنو؟ De rapport 2. Le rapport نسميه K. إذا هي H l'homothétie اللي عندها لو سونتر جي. جي شنو هو لافيكس ديالو؟ زد دو جي. أي بوان عنده لافيكس زد دو جي. و لو رابور هو كا كتساوي جوج. هذه هي لوموتيسي. وشنو عندي؟ سوا ان شكون هي ان؟ هي ليماج دو اف بار سيت اوموتيسي. يعني عندي شنو؟ عندي اش دو كوا؟ اش دو اف ايكال ان. حيت ان بالفرنسيه قال لي تما ان هي ليماج دو اف. حيت اغلبيه كيتلف هنا التلاميذ كيكتبوا كيديروا اش دو ان هي اللي كتساوي اف. قرا مزيان قرا مزيان اش كيقول لك. ان سوا ان سي كوا ان؟ سي ليماج. هي ليماج هي اللي كتلعب الدور ديال الصوره. سوا ان ليماج دو اف. ان ليماج دو اف باغ لوموتيسي اش. اذا هي اش هي هذه. اي اوموتيسي اي تحاكي عنده سونتر وعنده نسبه. ديرها في بالك هذه. وشنو عطاني كذلك صوره اف هي ان. يعني بالفرنسيه قال لي تما N, c'est l'image de F par l'homothétie H. Montrez que Zn égale juge Zi racine 3 moins 1. Montrez ça. صافي نطبقوا العلاقة. نطبقوا العلاقة ديال هذه. هاي العلاقة نكتبها من هنا. ممكن تكتبها نيشان. صافي ممكن تكتبها نيشان. On a quoi? Puisque h de f égale 1 حيت هو شنو بغا علاقه ما بين زاد ان ماشي زاد ان بغا زاد ان. شنو هي الحاجه اللي فيها ان؟ هي هذه. عندي صوره اف هي شكون؟ هي ان. هذه عطاها لي في المعطيات. ما معناها؟ الوغ كوا؟ يلا طبق العلاقه الله يرضي عليك. طبق h de f égale n. عندي زاد بريم. زاد بريم هي ليماج. شكون هي اللي كتلعب الدور ديال ليماج هنا؟ هي ان. يعني اللاحق ديال ليماج زد ان نسميه زد ان كتساوي اوميغا. شنو هي اوميغا في لا ديفينيسيون في التعريف؟ اوميغا هي اللاحق ديال لو سونتر. شكون اللي كيلعب الدور ديال لو سونتر هنا؟ هو جي. اذا زد جي زائد كا هي النسبه. النسبه شحال كتساوي؟ جوج. عامل زاد شنو هي زاد؟ السابقه. شكون هي السابقه هنا؟ شكون اللي كتلعب الدور ديال السابقه؟ هي اف. اذا زاد دو اف. زاد دو اف ناقص اوميغا. شنو هي اوميغا؟ هو اللاحق ديال لو سونتر. صافي اللاحق ديال لو سونتر. شكون هو اللاحق؟ شكون اللي كيلعب الدور ديال لو سونتر هنا؟ هو جي. اذا زاد دو جي. طبقت هاد حتى لا بلاصه. هنا شكون هي؟ هذا الشيء كيتسمى افيكس. افيكس ديال اش؟ دو ليماج. هذا لافيكس ديال ليماج. ديما اوميغا شنو هو؟ هو لافيكس ديال لو سونتر. باش ندير لكم حتى التعريف نكتبوه كاع. لافيكس du centre K النسبة. le rapport
شكون اللي باقا زاد. هذا شنو هذا لافيكس ديال اش ديال السابقه لونتيسيدونت كتسمى لونتيسيدونت ديال السابقه. الا كانت هذه زاد بريم هو لافيكس ديال الصوره، هذه السابقه ديالو صوره من صوره النقطه، هذيك النقطه هي عندها لافيكس ديالها هو زاد لافيكس ديال دو لونتيسيدون. صافي متفقين؟ هذه علاقه انا عطيت كل حاجه شنو هي. هنا عندي اش دو اف ايكال ان. شكون هي الصوره؟ هي ان. شكون هي السابقه؟ هي اف. شكون هو لو سونتر؟ هو جي. شكون هو النسبه؟ هو كا. طبقوا زد بريم هي لافيكس ديال ليماج. شكون هي ليماج؟ هي ان. اذا زد ان ايكال اوميغا. اوميغا واش شنو؟ هو لافيكس ديال لو سونتر. شكون هو لو سونتر؟ هنا هو جي. اذا زد دو جي زائد كا. كا هي النسبه بجوج قوس زد هو لافيكس ديال لونتيسيدونت، هو اللاحق ديال السابقه. شكون هي السابقه؟ هنا هي اف. اذا زد اف ناقص اوميغا هو لافيكس ديال لو سونتر. اذا شكون هو لو سونتر؟ هو جي ناقص زد دو جي. يسوفي دابليكي، هي لابليك. خذ هذه حدا باركور ابليكيها. اذا ايكال اذا حنا كنحسبوا زد ان مونطري كو زد ان مونطري كو زد ان ايكال صح. حنا كنحسبوا زد ان ايكال اذا زد دو جي. شكون هو زد دو جي؟ هو جي. شكون هو زد ديالو؟ شحال كتساوي؟ ناقص اي راسين 3 زائد جوج زد دو اف. شكون هو زد دو اف؟ هي زد دو اف واحد ناقص اي ناقص القاعده زد دو جي. شكون هي زد دو جي؟ هي ناقص اي راسين 3 نديرها بين قوسين. اذا ايكال ناقص اي راسين 3 زائد هنا جوج تندير ناقص هي زائد. اذا جوج عامل واحد ناقص اي زائد اي راسين 3 ايكال ناقص اي راسين 3 زائد جوج في واحد هي جوج ناقص جوج في اي ناقص جوج في اي جوج في اي هي زائد جوج اي راسين 3. هنا بان ليا جوج ناقص اي راسين 3 زائد جوج اي راسين 3 شحال هي؟ بحال عندك ناقص واحد زائد جوج هي زائد واحد. اذا هي زائد اي راسين 3 حيت ناقص اي راسين 3 زائد جوج اي راسين 3 هي زائد اي راسين 3 عاد ناقص جوج ايكال جوج زائد نقدر نعمل هنا باي تبقى راسين 3 ناقص اذا هي زاد ان. شو واش هي؟ جوج زائد اي راسين 3 ناقص جوج ساهله. اذا هي اذا حنا لقينا زاد ان فوالا لقينا المفصول اللاحق ديال ان اف عندي ولات عندي ان اللي هي ليماج دو اف باراموتيسيك هي زاد ان ديالها هي هذه كتكتب على هذا الشكل الكتابه الجبريه ديالها. لابارتي ريال هي جوج لابارتي ايماجينير هي راسين 3 موان 2. اذا زاد ان ايكال 2 بلس اي راسين 3 موان. اذا هذه كانت لا كيسيون الاولى. اذا نتمنى يكون مفهوم لابليكي العلاقه تكتبها وتطبقها. هاد العلاقه تكون حافظها باركور وريتكم حتى لا ديمونستراسيون ديالها منين جات. اذا اون في بوز بور بروندر دي نوت ونمسحوا السبوره. اذا كنظن هنا سالينا هاد لابارتي ديال هنا كيسيون 1. مازال كاين كيسيون 2 وكاين كماله ديال التمرين نشوفوها في البروشان فيديو ان شاء الله. اذا نديرها فيت في نصاوبوا ان اوتر فيديو باش نكملوا ليكزارسيس. اذا نمسح هاد البلاصه هادي باش ندير الكماله ديال التمرين. اذا بونجور.